بنتكلم عن جهاز العائلة ودخول شركة ناينتندو في عالم الألعاب. كيف تم التسويق للجهاز خارج اليابان؟ إيش سالفة جهاز ال NES الأمريكي؟ وليه أجهزة العائلة اللي كانت عندنا في الشرق الأوسط شكلها كان شوي غريب؟ معكم راكان، بسم الله نبدأ. Welcome to the Lion's House. شركة ناينتندو في بداياتها كانت شركة تصنيع أوراق لعب، بعدين دخلت في مجال ألعاب الأطفال والألعاب الترفيهية. ومع انتشار الأجهزة الإلكترونية والألعاب الإلكترونية في أمريكا اللي هو ما يسمى حاليا بالجيل الأول في بداية السبعينات، حاولت نينتندو تدخل في مجال الألعاب بجهازين اسمها تي في جيم 6 والتي في جيم 15. وكانت الأجهزة عبارة عن لعبة بونج بتصاميم مختلفة مثلها مثل بقية الأجهزة اللي كانت تنزل في الجيل الأول، ولكن أجهزة نينتندو لقت نجاح كبير جدا في اليابان. من بعد هالنجاح قررت شركة نينتندو تدخل في مجال الألعاب بشكل جدي أكثر، ولكنهم بدل ما يدخلوا في مجال الألعاب المنزلية دخلوا في مجال الأركيد، لأنه سوق أجهزة الألعاب المنزلية كان متذبذب في وسط السبعينات. واجهوا بعض المشاكل في البداية في موضوع الأركيد، ولكنهم بعد ما أصدروا لعبة دونكي كونغ نجح معهم الموضوع. وبعدها توجهوا لمجال الألعاب المحمولة اللي هي عبارة عن شاشة LCD مع شوية إزرار، والرسومات اللي على الشاشة كانت جدا بدائية. وبرضه لقوا نجاح كبير جدا في سلسلة الجيم أند واتش. بعدها قررت نينتندو تدخل في سوق الألعاب المنزلية. قاعدوا المهندسين اللي بيصمموا أجهزة الألعاب المنزلية مع مهندسين أجهزة الأركيد، بغرض أنهم يشوفوا إيش من التكنولوجيا اللي في الأركيد ممكن تستخدم في أجهزة الألعاب المنزلية. ولقوا أنه معالج ال 16 بت كان موجود ومتوفر، ولكن تكلفة الإنتاج بتكون جدا عالية، فبدل ما يستخدموا 16 بت استخدموا معالجات ال 8 بت. طلع بالأخير جهاز اللي اسمه جهاز العائلة، أو ما يسمى بالفاميلي كمبيوتر، أو باختصار بكلمة فاميكوم. ولما جو يصمموا الكنترولر للجهاز حبوا يغيروا الفكرة الموجودة في السوق اللي هي عبارة عن الجويستيك مع زر، فقرروا يستخدموا واحد من ديزايناتهم اللي حطوها في الجيم اند واتش، اللي هي الأسهم اللي احنا عارفينها حاليا، اللي هي ما يسمى بالدايركشن باد أو الدي باد. ففعليا نينتندو هي اللي ابتكرت نظام الدي باد اللي احنا بنحصله في الكنترولرز من أيام جهاز العائلة إلى الآن في البلاي ستيشن 5 والإكس بوكس سيريز إكس. المهم نينتندو صممت الجهاز وصممت الكنترولر وطرحته في السوق الياباني. الجهاز كان فيه زر الباور اون اند اوف وزر الريست، والأشرطة كانت توضع من الجهة العلوية للجهاز، وإخراجها كان عن طريق السلايدر الموجود في المنطقة الأمامية. واللطيف في الموضوع أنهم عشان يحافظوا على البنز اللي بتقرأ الأشرطة أضافوا غطاء بلاستيك بسيط، بعد بس تخلص من اللعب بالجهاز تقفله بيدك كده عشان تحمي الجهاز من الغبار. وبالنسبة للكنترولرز كانت مربوطة في نفس الجهاز من الجهة الخلفية، فما كان عندك القدرة أنك تفصل الكنترولر وتشبكه مرة ثانية. بالإضافة أنه كان في مكان محدد في جوانب الجهاز كان يمديك تثبت فيه الكنترولر إذا أنت ما أنت قاعد تستعملها. ومن الأشياء الغريبة في الموضوع أن الكنترولر للبلاير 2 للاعب الثاني كان فيها الميكروفون، وكان فيها سلايدر للتحكم بالفوليوم للتحكم بالصوت، وهالشيء ما كان موجود في الكنترولر حق بلاير 1. طيب الآن جهاز الفاميكوم جهاز العائلة صدر في اليابان ولقى نجاح جدا كبير ومبيعاته كانت حريقة. جت نينتندو قررت أنها تبي تنزل الجهاز في السوق الأمريكي. المشكلة في الموضوع أنه جهاز الفاميكوم صدر في سنة 1983. ليه مشكلة؟ لأنه سنة 83 كانت سنة انهيار سوق الألعاب في أمريكا. فقررت نينتندو في البداية أنها ما تبي تكون مسؤول مباشر عن التسويق في أمريكا، فتواصلوا مع أكبر شركة ألعاب في أمريكا اللي هي شركة أتاري، وبدأوا في الاتفاقات وبدأوا في العقود، ولكن بسبب مشكلة جدا بسيطة كل الموضوع تفركش وما صار في أي اتفاقية بين نينتندو وأتاري. وبسبب المشاكل اللي صارت قررت شركة نينتندو أنها بتفتح فرع لنينتندو في أمريكا وهي اللي بتسوق الجهاز. فلما جو يسوقوا للجهاز لقوا فيه مشكلتين. المشكلة الأولى أنه شكل جهاز الفاميكوم جدا كيوت، بينفع السوق الياباني ولكن ما بينفع أبدا للسوق الأمريكي. والمشكلة الثانية أنه السوق الأمريكي كان رافض تماما فكرة جهاز ألعاب منزلي، فقرروا أنهم يعيدوا تصميم الجهاز عشان يكون أكثر فخامة، وفي نفس الوقت قرروا أنهم ما يسوقوا للجهاز على أساس أنه فقط جهاز ألعاب. فكان توجههم أنهم يستهدفوا الناس الكبار في العمر من ناحية أنه الجهاز التكنولوجيا اللي فيه جدا كويسة وجدا عالية، في نفس الوقت يستهدفوا الأطفال أنه الجهاز ترى بينشبك على ألعاب ويمديك تتحكم فيه بالألعاب العادية وليس الألعاب الإلكترونية. علشان كده الجهاز لما نزل في أمريكا كان نازل معاه لعبة روب ذا روبوت، اللي هو عبارة عن روبوت إلكتروني يمديك تتحكم فيه باستخدام جهاز العائلة. بالإضافة نزل معاه واحدة من أشهر الإكسسوارات اللي هي اللايت جن أو المسدس الضوئي، اللي كان عليه واحدة من أشهر الألعاب اللي هي لعبة صيد البط. طيب كيف استهدف الأطفال؟ قال لك كيف نستهدف الكبار؟ وقتها الفيديوهات كانت هي الصرعة في التكنولوجيا، فقالوا أوكي بيكون طريقة إدخال الشريط في الجهاز نفس طريقة إدخال شريط الفيديو في الفيديو. فالطريقة اللي صمموها لإدخال الأشرطة أنها تكون من الجهة الأمامية بدل الجهة العلوية، زائد أنك بعد ما تدخل الشريط جوا الجهاز تضغط عليه لتحت علشان يشبك في الجهاز بزيادة، بالضبط نفس حركة شريط الفيديو لما يدخل جوا الجهاز. وآخر حاجة استخدموها في موضوع التسويق أنهم ما سموه فاميكوم أو فاميلي كمبيوتر، سموه جهاز
النينتندو الترفيهي، نينتندو انترتينمنت سيستم NES. عشان كذا الجهاز مشهور في أمريكا باسم NES، ما هو مشهور باسم العائلة أو الفاميكوم أو الفاميلي كمبيوتر. الجهاز نفسه كان لونه رصاصي وأسود عشان موضوع الفخامة، وكان فيه زر الباور أون أوف وزر الريست، أماكن شبك الكنترولرز. الميزة الرئيسية لجهاز NES عن جهاز الفاميكوم إنه مو بس كان في فتحة RF إنك تشبكها مع التلفزيون، كان برضو في فتحات AV كيبل. يعني حاليا يمديك تشتري جهاز NES وتشغله على تلفزيونات جديدة إذا كان التلفزيون يدعم موضوع AV كيبل. بالإضافة طبعا إنه جودة الصورة كانت أحسن من جودة RF. جهاز الفاميكوم الياباني كان فيه فتحة من الجهة الأمامية عشان ينشبك فيه أي إكسسوارات من كيبورد من ماوس أي حاجة زي كذا. الجهاز الأمريكي NES كان فيه له توسعة من الجهة السفلية، ولكن حسب معلوماتي ما صدر أي إكسسوار ممكن ينشبك في الفتحة السفلية هذه. كنترولر جهاز NES نفس كنترولر جهاز الفاميكوم، ولكن غيروا الألوان والزوايا صارت قائمة بالزيادة. علشان كذا الشكوى الرئيسية لموضوع يد NES إنها ما هي مريحة للعب لفترات طويلة. ومن التغييرات اللي سووها على الجهاز غيروا شكل الشريط. يعني الأشرطة اليابانية كان حجمها أصغر من الأشرطة الأمريكية، كانت تيجي بألوان مختلفة، والبنز اللي في الشريط نفسه عددها كان 60 اللي هي بتشبك في الجهاز. بينما أشرطة جهاز NES الأمريكي كان لونها كلها رمادي، كان حجمها أكبر، وكان فيها من الزاوية كده مسكة عشان تقدر تسحب الشريط وتطلعه من الجهاز، وعدد البنز من تحت كانت 72 أكثر من الأشرطة اليابانية. زائد إنه جهاز NES الأمريكي كان فيه قطعة تحمي من موضوع القرصنة، يعني أشرطة الكوبيا أو الأشرطة المنسوخة ما كانت تشتغل على الجهاز. الجهاز الياباني الفاميكوم ما كان فيه الحماية هذه، علشان كده أشرطة الفاميكوم ما بتشتغل على NES، ونفس الفكرة أشرطة NES ما بتشتغل على جهاز الفاميكوم. طيب نيجي دحين على السوق الشرق الأوسط. حنا كان يجينا جهاز لونه أحمر، مرة يجينا لونه أزرق، مرة يجينا لونه أخضر. كان يجيك محمل عليه ألعاب ماريو أو كابتن ماجد أو سلاحف النينجا. الأجهزة اللي كانت تجينا أشكال وألوان مختلفة جدا، لأنه أغلب الأجهزة اللي كانت عندنا في السوق ما هي أجهزة أصلية، أغلبها كانت أجهزة تايوانية أو صينية تقليد لجهاز الفاميكوم أو جهاز العائلة. حتى اسم الجهاز اللي كان ينكتب عليه ما كان فاميلي كمبيوتر أو فاميكوم، كان يكتب أي حاجة، فاميلي فيديو جيم، فاميلي فيديو كمبيوتر، فيديو جيم، أي حاجة، المهم شيء بعيد عن حقوق الطبع حقت نينتندو اللي هي الفاميكوم أو الفاميلي كمبيوتر. وفي نهاية حياة جهاز العائلة كان حتى في السوق كان يمديك تحصله بأشكال أجهزة ثانية، ممكن تلاقيه جهاز سيجا وجواه عائلة، أو جهاز بلاي ستيشن وجواه كمبيوتر العائلة، عادي جدا يعني. طيب كيف يمديك تعرف دحين هل هو الجهاز أصلي ولا تقليد من نوع فاخر؟ أشياء بسيطة. أول شيء الكنترولرز في الجهاز الأصلي هي مربوطة، بينما في الأجهزة التقليد مفصولة يمديك تشبكها شبك في الجهاز. زائد إنه الكنترولر الثاني ما في لا مايك ولا زر الفوليوم، وبعض الكنترولرز تلاقي فيها زر إضافي اللي هو زر التيربو. وشيء ثاني إنه الأجهزة المنسوخة أو التقليد دائما بيجي محمل عليها ألعاب، بينما الجهاز الأصلي مستحيل يجي محمل عليه ألعاب. والشيء الأخير إنه أغلب الأجهزة التقليد بيكون فيها فتحة AV، بينما الجهاز الأصلي ما في إلا فتحة RF. وبصراحة هذه ميزة لأجهزة التقليد، إنه يمديك حاليا تستخدمها على التلفزيونات الجديدة، بينما الجهاز الأصلي مستحيل يشتغل على أي تلفزيون جديد إلا بمليون وصلة. ومن ذكرياتي مع جهاز العائلة إنه الجهاز طبعا دائما اللي كان عندنا هو الجهاز المنسوخ، فالجهاز إذا كان خرب ما في حاجة اسمها تصليح، فورا تروح تشتري جهاز ثاني لأنه كان سعره جدا رخيص. والشيء الثاني إنه الجهاز كان يجي محمل عليه 9999 لعبة، ولكن فعليا هي يمكن 10 ألعاب ولكن منسوخة 1000 مرة ولا شيء زي كذا. جهاز الفاميكوم جهاز العائلة سواء كان أصلي سواء كان تقليد، الألعاب اللي كانت عليه ماريو، كاسلفينيا، كابتن ماجد، سلاحف النينجا، غيرت نظرة العالم عن موضوع الفيديو جيمز وحسنت الصورة. وإلى الآن قاعدين نشوف الميزات اللي سوتها نينتندو في ذيك الزمان، قاعدين نشوف تأثيرها إلى الآن في سوق الألعاب. ففعليا شركة نينتندو بإصدارها لجهاز الفاميكوم أنقذت سوق الألعاب من الفشل والانهيار اللي سببته شركة أتاري والشركات الأمريكية الثانية. إذا عجبكم الفيديو أعطونا لايك واشتركوا معنا في القناة، شاركونا في التعليقات إيش الألعاب اللي كنتوا تلعبوها على جهاز العائلة. لا تنسونا من دعواتكم. في أمان الله.